أمينة خليل ومحمد محمودين فيلم جديد اسمه وش في وش، وفي الفيلم مشهد لذيذ جدا. ايه هو المشهد؟ ان هما الاتنين دبوا خناقة، وكل واحد بقى بيحكي الخناقة دي لأهله وأصحابه بطريقته هو. هي طبعا بتحكيها ان هي قد ايه كانت هادية ولطيفة جدا، بس هو اللي كان عصبي خالص وقاعد يكسر في كل حاجة في الشقة. وهو بيحكيها على قد ايه هو كان عقلاني، بس هي كانت مستفزة وهو متعصب من غير ما يقصد، كسر كام حاجة في البيت. هي انفعلت وافور جدا، بس طبعا مفيش اي حاجة حصلت. وده اكبر اسباب المشاكل اللي بيقع فيها الاشخاص. وانا هنا مش بتكلم خالص على فقط الاشخاص المرتبطين، انا بتكلم على مشكله بتحصل بينك وبين صديق ليك، مشكله بينك وبين حد معاك في الشغل او شريك ليك. اللي بيحصل هنا حاجتين: واحد، احنا بنبص للموقف اللي حصل فقط من منظورنا، اللي هو اتبنى بناء على نشأتنا والاشخاص اللي اتأثرنا بيها. واللي احنا لازم ندرك ان ممكن الحاجات اللي احنا بنعملها وشايفينها انها عاديه جدا تبقى مش مقبوله اللي قدامنا. زي ايه؟ زي ان انا حد وانا متضايق ابدا صوتي يعلى. انا كبرت في بيئه عادي فيها ان صوتنا بيعلى، وبعد شويه بنهدى وكل حاجه تمام. فانا متخيل ان انا عادي جدا ان انا اعمل كده مع حد، وان طبيعي ان هو يبقى فاهم ان انا متنرفز مش اكتر. او حد تاني لما هو بيتخانق او بيتضايق من حد بيقرر انه يديله الصمت العقابي. انا مش هقول لك اي حاجه، انا هتقمص، والمفروض ان انتوا تعرفوا من نفسكم ضايقتوني في ايه وتيجوا تصلحوا وتتكلموا معايا. كل السلوكيات الخاطئه دي وسلوكيات تانية بتحصل بسبب نشأتنا. المشكله ان احنا بنبقى متخيلين انها عادي، ولما بنروح نحكي لحد المشكله عشان ناخد رايه بنحكي للاشخاص اللي شبهنا، اللي هم اهلنا او اصدقائنا، واللي ممكن بنسبه كبيره تبقى سلوكياتهم شبهنا، بل احنا كمان اللي ممكن نكون اتعلمنا منهم السلوكيات دي. فايه اللي بيحصل؟ بنسبه كبيره ممكن ياخدوا صفنا، ولو نصحونا نصيحه ممكن تبقى نصيحه تكبر المشكله اكتر. وهو ده بالظبط اللي حاصل في الفيلم. انصحكم ان انتوا لما يحصل عندكم مشكله والمشكله دي كفيله انها تاثر على حاجه ليها علاقه بحياتكم، شغلكم، البيت وغيره، دايما ارجعوا لشخص مختص. حصل مشكله بينك وبين زوجك، ارجعي لشخص متخصص في العلاقات. مشكله بينك وبين مديرك، ارجع لكارير كوتش اساله ايا كانت ايه المشكله. ليه؟ لان اول حاجه اللي احنا شايفينه عادي وانا مش فاهم هو ليه اللي قدامي اتضايق، هقعد مع شخص دارس وعنده خبره، مش متحيز خالص معايا عشان انا ولا انا قريبه ولا انا صديقه، هيعرفني ايه هي الاساسيات اصلا الصح للتواصل، او ازاي كان يتحل المشكله دي، او يمكن انا خاني التعبير في ايه وطبيعي ده ادى ان اللي قدامي يزعل. فايه اللي هيحصل؟ ان احنا فعلا هنلاقي حل المشكله، بدل ما يبقى في مشكله ممكن تتحل بس لا، هي تكبر وتتعقد جدا بانحياز وشحن الاشخاص اللي حوالينا.